معايا في حصة جديدة لتعلم اللغة الفرنسية. تعلم اللغة الفرنسية بكل بساطة في قناتكم قناة سارة نور. هاد الحصة هذه إن شاء الله غادي نتعرفوا ونتعلموا لو سون اون لو سون اون. اذا هاد لو سون هذا كما قلنا يعني على ان اللغه الفرنسيه المميز ديالها ان عندها بزاف ديال لي سون. الحصه الماضيه تعرفنا على لو سون اي. هاد الحصه هذه غنشوفوا لو سون اون والكتابات المختلفه ديالو ونشوفوه في مجموعه من الكلمات ونحاولوا نقراوهم وكذلك في دي فراز. اذا تابعوا معايا الحصه ديالي لهاد النهار هذه. فاذا لو سون اون كما قلنا فهو واحد لو سون اللي كيتكتب بطرق مختلفه. نشوفوا هاد الطرق هذه. اذا عندي اول حاجه ا ان و ام. اذا ان و ام كنطقوها اون. اذا هنا كنحاولوا اولا مخرج الحرف ديالها يعني اولا المخرج ديال الصوت اولا نحاول نخرجوه من النيف ديالنا بحال كنغنغنوه شي شويه وكنقول اون من جهه النيف ديالي. عندي كذلك ان مع ام وايضا عندي ان وكذلك ام. اذا هادو كلهم فهما لو سون اون. اذا فيما لقيت هادو مع واحد الكونسون فانا هنا كنقراها اون. اذا نشوفوا مثلا غنحاولوا نديروهم مع دي سون وعاد نشوفوا الكلمات. مثلا غناخذ دي مع ان غنطقها دون. كذلك غناخذ مثلا ال مع ان غنطقها لون. غناخذ باغ اكزومبل ار مع ان غنطقها غون. ناخذ كذلك مثلا في مع ام غنطق فون. ناخذ جي مع ان نطقها جون. ناخذ سي مع ام غنطقها ولكن ندير لها هاد سي باش تقرا الصون اولا لا كانت غير ام غنطقها كون حيت كنا شفنا على ان هاد لو سون سي هادو ولا لا تخسي عندها جوج ديال كتقرا بجوج اشكال يعني بالسي وبكا. اذا هنايا كما شفنا يعني حاولنا نضيفوا لها غير واحد لا لتر اخرى واحد الكونسون وحده وكتعطيني لو سون اون. باغ اكزومبل دون فون لون جون غون سون كون. اذا مزيان دابا غنحاولوا نتعرفوا عليهم في ديمو. نحاولوا نكتبوهم في وسط واحد الكلمه يعني غنشوف شي كلمات اللي في وسطها هاد لو سون اون هادي ونحاولوا نقراو هاد الكلمات هادو. علاش؟ باش اول حاجه اولا يعني كل ما قرينا بزاف ديال الكلمات كل ما كان لساننا كيتسلق شي شويه في الفرنسيه وفي نفس الوقت فكنحاولوا ناخذوا ديمو هكذا شويه من هنا شويه من هنا. اذا نشوفوا دي كلمات نشوفوا ديمو. ناخذ رون جي رونجي. اذا هذا لو سون اون ديال هاد الحصه هذه غون وهذا لو سون اي ديال الحصه الماضيه. اذا غنقرا رونجي. نشوف باغ اكزومبل عاوتاني دون لي دون اولا دون le mot chambre هنا الا لاحظتوا على انني هاد اون هذه بحال كنطق شويه في الاخر ديالي الام شويه كنقول شومبر danser
danser danser danser danser. هنايا هاد اس نطقتها اس حيت عندي هنا كونسون وعندي هنا فايل، اذا واخا اس وحده غنطقها اس. دونسي وهنا او غتقرا اي. اذا الا لاحظتوا تشوفوا راه مشينا ايطاب باغ ايطاب باش على اننا نحاولوا ان اي مول لقينا فيه دي سون ولا شي حاجه فان حنا بشويه بشويه نوليو نعرفوا نقراو كاع لي سون وكاع الكلمات اللي عندنا في الفرنسيه. دونسي. نشوف كذلك دي مخرين. colombe colombe colombe. vacances. نشوفوا le mot vacances. vacances vacances vacances. Le mot balcon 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 balcon. Le mot maman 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 maman. اذا كما شفتوا هنايا عندنا مجموعه ديال هاد لو سون اون هادي. هنا بحال دابا ا ان، هنا او ان، هنا ا ام، هنا ا ان ا ام نو باردون ا ان او ان ا ان او ام. يعني شفنا كاع الحالات ديالهم كيفاش كنطقوهم. فيما لقيتها فانا كنطقها اون رونجي دون chambre danser colombe vacances balcon maman. دابا نكتبوهم في وسط دي فراز، يعني نديرو جمل في وسطهم هاد لو سون هذا اون. اذا نشوفوا لا بروميير فراز. les colombes les colombes sont sur les branches. Les colombes sont sur les branches. Les colombes sont sur les branches. نشوفوا une deuxième phrase. Maman maman est très contente contente. Maman est très contente contente. اذا كيف ما كتشوفوا فهو يعني واحد لو سون اللي هو بسيط، وما بغيتش نزيدكم واحد لو سون اخر في هذا الفيديو هذا. حاولوا تضبطوا هذا لو سون هذا فهو لو سون اون. غنحاولوا ان شاء الله من بعد ملي غنساليو هاد لي سون هادو كلهم فاحنا غادي ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو نطبقوا شي شويه في لا ليكتور، نبداو نقراو ان شاء الله دي زيستوار ونقراو دي تيكست لي دي بسي تيكست ان شاء الله. ف الى عجبتكم الحصه هذا النهار هذه ما تنساوش من جيم، وإلا عندكم اي اقتراح ولا اي نقد ولا اي حاجه فمرحبا كتبوه لي في لي كومونتير لتحت، وما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. ومرحبا بكم معايا فالفرنسيه سهله مع ساره.